مساء، كيف حالكم؟ أتمنى تكونوا بصحة جيدة وأنتم تشوفوا هذا الفيديو. زي ما تشوفوا فيديو اليوم هو سبونسر. شركة وومر أرسلت لي أقلام خشبية زي ما أنتم قاعدين تشوفون. آخر مرة جربت أقلام خشبية كانت قبل سنة. ما أدري كيف راح تكون النتيجة مع هذه الأقلام، بس مرة كنت سعيدة لأن وومر تواصلوا معي، فشكرا لأنهم أرسلوا لي هذه الأقلام. طبعا عدد الأقلام 72 لون. بس في هنا swatches. حلو انها مرتبة. خلاص اوكي. حلو انهم مسوين swatches هنا، لأن الصراحة ما أبغى أقعد أكتب رقم واسم القلم، نسوي swatches هنا. خلونا نسوي swatches. هذا الورق ما هو مناسب للألوان الخشبية، بس عادي بكمل. ده اللون حلو، light lemon yellow. Multiple floors. I remember when I was like in a. So I'm just sitting in class, minding my business. I don't know if y'all know what a cheese neck is, but that's when somebody take their hand, especially when you're getting caught off guard. It's so jolting, bro. What do you do in that situation? Now it's really easy to say, man, I'll get up and do it. But bro, we talking 6th grade. Wait, we just came from a place that we already was in? Bro, he hit me in the back of my neck so hard, my eyes was watering. Now, I wasn't about to cry. I ain't showing no tears to nobody. In the back of your neck so hard. Ow! Ow! Why did I get hit twice? Please keep it in a safe place so it won't fall off. You down? Here come the freaking centipede. Get away from me! My 11-year-old voice. Why'd you do that, man? Quit playing, bro! He like, what you gonna do about it? When a school bully says, what you gonna do about it? You gotta do something. You got no options. Because if you don't do nothing, he's going to try you again. And again, and again, and again. What you gonna do about it? I'm about to show you what I'm gonna do about it. So I get up. And you know what, in them school desks with the chairs, where you get up real fast, you're like, yeah. So I get up. I gave him the hardest shove that an 80-pound boy can give. Ow! Broke it up! Bro, what? Bro, close the door! Bro, what? What's happening? I gotta start over? Alright, relax. Kerosene pump. Metal bucket. Do we need to get a bucket of acid for something? This thing. Here one more time. No, I got a night. Any other spiders? Y'all got a problem, I got a solution. Y'all got an illness, I got the antidote. And then that's when everybody was like, ooh. Where was y'all ooze at when I got cheese neck? Don't waste my time, game. His dad's way too selfish. I know they don't want us to put the coin in that. We need to get to. Why are we still here? Just to suffer. اوكي، هذه كل الدرجات. زي ما تشوفون الألوان فايبرنت، وطبعا هم كاتبين لكم مواصفات هذه الأقلام زي أنها مشبعة باللون، زائد أن لها ثبات جيد للضوء.
يعني أن هذه الألوان ما تتغير قيمتها أو اللون نفسه لما يتعرض للضوء. هذا هو اللي أعرفه عن ثبات الضوء في الأقلام الخشبية. الرسامين اللي يلونون بالأقلام الخشبية يقولون لنا في التعليقات أكثر عن هذا الشيء. طبعا أول شيء لفت نظري في هذه الألوان هو هذا اللون. أنا ما عندي هذا اللون في مجموعتي للأقلام الخشبية. مرة حبيت هذا اللون. برضو جماعة الألوان اللي برضو لفتت نظري وحبيتها في هذه المجموعة. طيب خلونا نروح للتلوين. أنا بالفعل جهزت السكتش حقي لشخصية إل. من الحين أبغى أقول أن في هذه الرسمة جبت العيد والرسمة اللي فوقها بعد، والسبب بقوله لكم بعدين. طبعا كالعادة لونت بطريقتي. أنا عادة في الأول إذا حبيت أجرب ألوان جديدة أبدأ ألون بشكل عشوائي. هو مو عشوائي، يعني أحاول ألون بطريقة أشوفها صحيحة. طبعا تلوين البشرة ما كان صعب. في الألوان الخشبية عادة ما أعاني من أي مشكلة لما ألون البشرة. مع أن تلويني بالألوان الخشبية لرسمة كاملة نادر جدا. أنا عادة أستخدم الألوان الخشبية مع خامات ثانية. آخر مرة استخدمت الألوان الخشبية في رسمة كاملة كانت قبل سنة. يعني هنا تدرون إني مبتدئة بالألوان الخشبية. عموما خلونا نتكلم شوي عن هذه الألوان. أول شيء لأني ما أستخدم ألوان خشبية كثير، فأنا ما أشتري ألوان خشبية غالية زي بريزما. فتقدرون تقولون أن هذه المجموعة هي أغلى مجموعة عندي. ولأني ما أعرف كثير عن الألوان الخشبية فيمكن أنا مو الشخص المناسب اللي يقدر يتكلم ويعطيكم نصايح عن هذه الألوان. بس من بين جميع الألوان الخشبية اللي استخدمتها هذه الأقلام كريمية أكثر. يمكن لأن استخدامي للأقلام الخشبية محدود فهذه الألوان أعطتني هذا الانطباع أنها سموث أكثر من باقي الأقلام الخشبية اللي جربتها. زائد إذا لاحظتوا جربت دمج الألوان على جنب ودمجها مرة حلو عجبني. بالنسبة لطريقة تلويني في الألوان الخشبية ما أحب أضغط على القلم، يعني طريقة أني أعبي الورقة كلها باللون أنا ما أفضلها، لأن أول شي تتعبني. زائد ما أحب الرسمة كلها تكون يعني كأني لونتها بالماركرز. لا، أنا أحب تكون في رسمتي مظهر أني لونتها بالأقلام الخشبية. أتمنى أنكم فهمتوا علي. طيب بعد التخبيص اللي خبصته في رسمة إل بديت ألون شخصية لايت، وبرضه خبصت في التلوين. حبيت شعر لايت يكون بالألوان المائية، ولكن هذا الورق ما هو مخصص للألوان المائية، مو لأنه ما يتحمل موية، بس لأن انتشار اللون على الورق مرة كان سيء. والرسمتين تحديدا خبصت في تلوين الشعر. معليش بس تلوين الشعر بالألوان الخشبية مرة صعب بالنسبة لي عشان أكون صريحة. خلونا الحين نبعد شوي عن تخبيصي بالألوان الخشبية ونروح لأسئلتكم. طلبت منكم على المنتدى أنكم تسألوني أي أسئلة. بعض هذه الأسئلة كانت مثيرة للاهتمام بالنسبة لي، فخلونا نجاوب على هذه الأسئلة. متى بديتي ترسمين ويا رسمة حسيتي فيها بداية تطورك؟ أنا أرسم من أيام المتوسط. أنا أرسم من وأنا صغيرة، بس رسمي كان يعني مجرد رسم أطفال. فبديت أهتم للرسم شوي أكثر على أيام المتوسط، بس اهتمامي ما كان جاد لهذيك الدرجة لأن يعني ما كنت أرسم كثير. أنا بديت أرسم كثير في آخر أشهر من السنة الماضية، فبدايتي الفعلية كانت في آخر أشهر من سنة 2024. أما أي رسمة بديت ألاحظ تطوري؟ الصراحة ما أعتقد أن في رسمة واحدة خلتني أستوعب أني تطورت. الموضوع كان تدريجي بالنسبة لي، خصوصا أني ما كنت أرسم كاركترز أو شخصيات. تدريباتي كانت أغلبها رسم جماجم وصناديق وتدريبات على المنظور والأناتومي، فما لاحظت إلا لما رسمت أول بورتري بعد كل هذه التدريبات واللي هو هذه الرسمة. فأحس هنا بديت أتحسن شوي لأني شخص فظيع لما يتعلق الأمر برسم البورتري. متى تسوين جولة في أدوات رسمك؟ مرة متحمسة، مرة أحبك. كيوت، أنا أحبكم بعد. أدوات رسمي ما هي كثيرة الصراحة. أغلب الوقت أرسم بقلم رصاص أو حبر وألوان الجواش، بس بسوي لكم مقطع إذا أنتم مهتمين بالأدوات اللي أستخدمها. كيف درستي الرسم في غيابك وكيف تطورتي وما هي المواقع؟ أنا بالفعل سويت مقطع تكلمت فيه كيف سويت الارت ستاديز حقي، مع إني ما أحس ما تكلمت بالشكل الكافي عن هذا الشيء لأن الموضوع يمكن يكون ممل للبعض. زائد أني بالفعل كتبت لكم المراجع، بعيد بكتبها لكم في صندوق الوصف، وبعيد بسوي مقطع مستقبلا أتكلم فيه أكثر عن هذه الأشياء. فنانك المفضل وليش؟ الأنمي أو اللعبة المفضلة؟ انطوائية، اجتماعية، عندك أوسي؟ طيب، فناني المفضل ما أقدر أقول فنان. أنا عندي فنانين أطمح أصير زيهم. من ضمن دول الفنانين هو كوهي هوريكوشي سينسي اللي هو مؤلف مانجا بوكو نو هيرو. كوهي سينسي مرة مبدع، من أكثر الفنانين اللي أطمح أصير زيهم. حتى لو ستايلي مختلف عن ستايل حقه، بس مرة أحب شغله لدرجة ناوية أجمع كل مجلدات المانجا. وصراحة أبغى أتكلم عن كوهي سينسي أكتر، بس هذا الفنان بس يبغى له مقطع لحاله. بس أكيد ما هو فناني المفضل الوحيد، في كثيرين زي هاياو ميازاكي حق استوديو جيبلي. أكثر شيء أحبه في الاستوديو هو الأنيميشن والخلفيات وتصميم الشخصيات. في كثير فنانين أطمح أصير زيهم. يمكن برضو أخصص فيديو مستقبلا أتكلم فيه عن مفضليني. أنمي المفضل هايكيو. مرة أحب هايكيو. برضو بوكو نو هيرو. في كثير صراحة آخر فترة قاعدة أتابع وان بيس، بس راح آخذ فترة طويلة عشان أخلصه. لعبتي المفضلة حاليا صراحة قاعدة أميل ألعاب الرعب.
مع إني ما ألعبها، اللابتوب حقي ما يسمح، بس أحب ألعاب العالم المفتوح، انطوائية أو اجتماعية. همم، ما أشوف نفسي انطوائية لهذيك الدرجة، بس أكيد ماني اجتماعية. يمكن أصير اجتماعية إذا قابلت أشخاص عندهم نفس اهتماماتي، بس غالبًا أنا شخص يقدر مساحته ووقته الشخصي، خصوصًا إني ما أحب الضوضاء. عندك أوسي؟ إيه عندي أوسي، بس ما عنده قصة، لكن أنا بالفعل اخترت مواصفاته واسمه مرة غريب، اخترته مع أختي بشكل مرة creative وهو إننا بحثنا في جوجل. أي مرحلة دراسية أنتِ وكم كانت معدلاتي؟ ماني في أي مرحلة دراسية، خلصت كل شي في الحياة. كم كانت معدلاتي؟ معدلاتي كانت ممتازة لين دخلت ثانوي، يعني أحس محرج بس معدلاتي انخفضت لأني كنت تقريبًا في مرحلة تمرد. ما أبغى أخوض في هذا الشي بس الزبدة أني نجحت، هذا أهم شي. إيش اللي خلاكِ تفتحي قناة وليش سميتِ قناتِك كذا؟ أنا من أيام 2019 كنت أبغى أفتح قناة، كنت أشوف فكرة إني أصير صانعة محتوى شي مرة راح يخليني أحس بسعادة، شي ممتع إنه يكون لك متابعين، أشخاص يستلهمون منك. هذه الفكرة مرة حبيتها بغض النظر عن الشهرة أو إني أبغى صناعة المحتوى تكون شغلي. فقبل سنة نزلت أول فيديو لي في القناة، بس استوعبت أن صناعة المحتوى ما هو شي سهل وما كنت أستمتع صراحة، والسبب هو مستواي في الرسم. بسبب هذا الشي سحبت تقريبًا 5 أشهر، ما زلت أحس إنه يبغى لي أشتغل أكثر على رسمي، بس على الأقل أنا أحس بالرضا لإني قاعدة أتطور. أما ليش سميت قناتي كذا؟ أول شي اسم قناتي هو ماو شياو، ماو هو اختصار لأحرف من اسمي، أما شياو فكانت إضافة عشوائية، وشياو نفسها لها عدة معاني، بس أنا ارتكبت خطأ لأني كنت أحسب أن شياو تعني المثابر والطموح، بس بعدين عرفت أن لها عدة معاني، ويمكن معنى طموح في شياو غير موجود أصلًا، بس عادي ما أعتقد إني راح أغير الاسم. تفكرين تسوين مانجا أو كوميكس سريع؟ أعتقد قصدك وان شوت. إيه أكيد يمكن أسوي وان شوت في تحدي أكتوبر، لسه مو متأكدة. ما أدري بالضبط إيش راح تكون القصة، أما جوي في القصص ما أدري، طالما القصة تكون ممتعة بالنسبة لي فراح أحبها، بس أحب القصص اللي ما أقدر أتنبأ بإيش راح يصير. إيش تحبي تتابعي أنمي مسلسلات؟ أنا ما أتابع مسلسلات. إيش اسمك؟ ماو، مومو، أو إذا قصدك اسمي الحقيقي فاحسره. ليش أنتِ حاقدة علينا تنزلين بوقت الاختبارات؟ معليش سوري بس ما أقدر أسحب. كم سنة تدربتِ على الرسم؟ مو سنة، هي مجرد بضعة أشهر، بديت تقريبًا على نهايات شهر أغسطس 2024. تحبين المانهوات؟ إيه، بس أنا نوعًا ما انتقائية في المانهوا خصوصًا أن أغلب القصص متشابهة، بس آخر فترة صاير أقرأ مانهوا مرة أعجبتني سواء الرسم أو القصة. تحبين الهنوف؟ أكيد، أنا متابعة قديمة لها من بدايتها قبل سنتين، يعني لما كان لها نفس عدد مشتركيني، وأنا أشوف قناتها تتطور وتكبر شي جميل وأحس بالفخر، وأطمح أن قناتي تتطور وتكبر بنفس القدر. لا بس حابة أطلع. طيب، برضو سألتوني عن ستايلي في الرسم وإذا كيف تلقون ستايلكم. هذا الشي صراحة يبغى له مقطع لحاله، لأن أشوف شي مرة يتكرر سواء عندي أو عند فنانين ثانيين. الأسئلة كانت كثيرة جدا، سعيدة لاهتمامكم، فبكمل أجاوب على أسئلتكم المقطع الجاي. وأبى أقول هذه المرة أني حبيت التلوين، ما أحس أني جبت العيد في الشعر هذه المرة. بالنسبة لي هذا هو نوع التلوين اللي أشوفه مناسب لي. يمكن يكون البعض تلوين سطحي وما في طبقات كثير، بس على الأقل مريح بالنسبة لي. وبالنسبة لدرجات البشرة أشوفها مناسبة. مجموعة الألوان الخشبية اللي كنت أستخدمها كان فيها درجة بشرة واحدة فقط، فهذه المجموعة مقارنة باللي عندي أفضل بكثير. زي ما قلت لكم أني ماني خبيرة ألوان خشبية، بس على الأقل أقدر أعرف إذا الأقلام مناسبة أو لا. برضو نسيت أذكر لكم شيء، على القلم نفسه في علامات بلس أو الزائد، كل قلم عنده عدد معين. هذه العلامات تمثل جودة تبادل الضوء. إذا الأقلام الخشبية، أي أقلام خشبية في عندها هذه المواصفات فجودتها راح تكون جيدة على الأغلب. ألواني الخشبية اللي كنت أستخدمها ما في هذه المواصفات، مع أن جودتها جيدة بس ما فيها أي مواصفات عن ثبات الضوء وهذه الأشياء. صحيح ما أدري إذا أنا بس أسوي هذا الشيء، بس فيني عادة أبري أقلامي زيادة عن اللزوم خصوصا وقت التحبير. ما أدري إذا أنا بس أعاني من هذا الشيء أو هو شيء شائع في التلوين بالأقلام الخشبية. عموما أخيرا خلصت تلوين، هذه هي النتيجة. إذا لاحظتوا رسمت بنات، أنا عادة ما أرسم بنات كثير، بس بعضكم تساءل ليش ما أرسمهم كثير، فرسمتهم عشانكم. رسمي للأولاد مجرد تفضيل شخصي، بس إذا عندكم شخصيات بنات تبوني أرسمها عادي اكتبوا لي في التعليقات وبرسمهم. الحين بوريكم التخبيص شخصية إل في السكتش الأول. زي ما تشوفوا خربت الشعر في الرسمتين فعدلتها بأقلام الأكريليك، بس أهم شيء إني عدلت هذا الشيء في الرسمتين اللي بعدها. أنا مرة حابة التلوين ومستقبلا راح أرسم شخصيات أكثر بالألوان الخشبية يمكن.
عمومًا اتحلطمت شوي وأنا أصور هذا الفيديو، بس أهم شي خرجت بنتيجة مقبولة. الألوان الخشبية ما هي تخصصي فسلكوا لي. عمومًا إذا أنتم تبغون أقلام خشبية جيدة فعادي أنصح بهذه الألوان، ولو إني مو مرة مع الخشبي، بس تجربتي مع هذه الألوان خلتني أبغى أتحسن أكثر بالألوان الخشبية. إذا وصلتم لهذه النقطة أبغى أشكركم على المشاهدة، لا تنسوا تستخدموا الكود اللي في الشاشة إذا تبون هذه الأقلام بسعر أرخص. شكرًا ومر لإرسالكم هذه الألوان، مرة كنت سعيدة. أشوفكم في الفيديو الجاي. ماتاني.